انت اللي كانت فيا سعداتي زامل بفلوسي، زامل بفلوسي. انت راه فك دين امك اللي عمرك ما غتقعد، سمعتي؟ فك دين امك واحد الخبث اللي غيخليك تشوف شو البشرة ديالك كي دايرة، كتبشر بانك غتموت الصباح يا ودي الكلب. زامل بفلوسي. شو انت اللي جات عندك كيميطا والدريات وما قديتي دير والو، لا حول لك ولا قوة والو. مكمل، كاين شي هضره ولا كاين شي اي طالع تصنت باش تسكريني. راك خويا الشاب العربي وكنعتذر، راك عزيز عليا، ولكن قبيلة قول لي فاش كنتي داير داك ال live، هي دابا اش دايزه دير دابا الفكرة هي صافي غادا علاش دازت فاش كنتي داير داك ال live؟ المهم في علاش فين كاين؟ واش كوكوت ولا كرافيس ولا غادا تنقي كرافيس ولا شنو كانت غادا دير؟ وبالك كتبقى بالك ولا دوز من اللور، هي دايز من وراك بسيله. انت قلتي لاش كدير، لاش كدير انت دايزه من ورايا؟ عادي. شوف، صيفط واحد خونا في فيسبوك وفي تيك توك وفي سناب، قلت لي مسح الفيديو، اقسم يمينا انت صيفط لك سكرينات عند صاحبي تما مريضه مسكينه. ناض سمعت غادا تطفي البوطه، بانت لي وراه. وليا مسكينه مريضه. عادي يا صاحبي، والله العظيم مسكين، الله يشافيها. اجي تقلب عليها انت راك عزيز. السلام عليكم. بالعربي خويا العزيز. شو باغا تعتذر منك. كنعتذر منك الشاب العربي على قبيله. مسامح. مسامحة. مسامح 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 مسامح. ودي الكلب مثل في فيلم ديال دوك اللي كياكلوا الحوت خضر تما كتبوها لا صح حرك لي دغيا عينك. سمحتي حرك لي. ليا، دغيا سمحتي لي الشاب العربي. كون كان الياس كون بقيتي كتسب فيه وكتقولي لا ما نسمحش. لا، عزيز عليا، عزيز عليا. غنديكلاري الشاب بك. العربي. غنجيب لك مقدم. لا بالعكس، بالعكس، ما عنده ما يدير مسكين، راه كيبقاو واحد هو دابا هضرته ديال الليل ماشي هي ديال الصباح، كيبقاو بالليل يقاولبوا فيه الصباح، كيصبح كيقول لي اسمح لي والله في audio في انستغرام كنجاوبوش، كيقول لي اسمح لي راك خويا واش راك الطعام. دريوش دريوش. كيشريوها لك الشاب العربي. والله سي الياس لا نسامح لك الدنيا واخر. شفت، انا اللي خاصني نسامح لك اصاحبي، انت تسامح لي اش درت لك؟ راك خويا تقول شو. الشاب العربي. لا مسكين déprimé دابا، حسيت به. بغينا مسكين هو. نتعاطفوا معاه. شوفي، نقول لك واحد الكلمه، لا بصح.